عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا النهار غادي يكون فيديو شويه مغاير حيت وصلوني طلبات من عند البنات سوغ انستغرام، كانوا شافوا دي فوتو ديال لا شامبر ديال مون فيس، دونك قالوا لي ندير لكم واحد الجوله في البيت ديالو ونوريكم كيفاش درت لها الديكور وكي منين شريت الحويجات اللي ديكوريت بهم لا شامبر. ومهم غادي تلقاو كل حاجه شريتها، غادي ندير لكم منين شريتها في صندوق الوصف في يوتيوب بيان سور. واذا نسيت شي حاجه ما درتهاش ولا وريتها لكم وما هضرتش عليها، نزيدوا با انكم تكتبوا لي ميساج ولا اون كومونتير وغادي نجاوبكم ان شاء الله. المهم انا غادي نحاول نوريكم لو ماكسيموم وبقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو. دونك البنات غادي نوريكم كل حاجه منين خديتها. دونك هاد لاغموار، هاد الخزانه هادي وهاد لو مبل هذا وهذا ولو لي حتى هو، هادو كلهم ايكيا. دونك ايكيا فيها واحد لافونتاج سي كو نتوما كتصايبوا لي مبل ديالكم كيف ما بغيتو، يعني كتصاوبوا الباب الا بغيتوها هكا قصيره، بغيتوها كلها طويله، بغيتوها لتحت دي تيغوار بحال هكا وديروا دو بتيت بورت، بغيتو ديروا هنايا هكا بوندري ديال التعلاق وهنا لي زيتاجر كلهم. المهم كيف ما بغيتو نتوما كتصايبوا لي مبل ديالكم على حسب الرغبه ديالكم وعلى حسب لي بوزوان ديالكم. دونك انا اختاريت انني ندير بوندري، هنايا درت دو زيتاجر وهنايا ايتاجر، وهنايا درت هكا دي باني. هنايا اوسي عاوتاني اختاريت انني ندير دو تيغوار، وهنايا هاد طابله لونجي هادي مهمه بزاف ملي يكون عندكم ان بيبي، يعني الشونج لا فام ما كتعذبش بالظهر ديالها، يعني جايها هكا في النيفو ديالها افيك دي زيتاجر هنايا الكتب، المهم الالعاب ديالو، وهنا لي تيغوار عاوتاني مهم كنحتاجوهم. نوريكم هاد لي باني هادو خديتهم ميزون دو موند. خديت المهم انا درت في الاول درت لو تيم ديال لي زيتوال ديال لي نواج، درت لو بلون لو غري و لو بلو، يعني بقيت فوكاليزي في هاد لي كولور هادو، يعني كان دائما عاجبيني هاد لي كولور. دونك بغيت نبقى في لو تيم بحال هكا بوغ ان بيبي. دونك هادو قلت لكم خديتهم ميزون دو موند. هاد لي كادر هذا درت فيه، هادو خديتهم من اكسيون، ما بقاوش جابوهم صافي تري لونطون ملي جابوهم. دونك هنايا درت اول انيفرسير ديال ولدي، هذيك لا ديكوراسيون ديال لا طارت اللي درت ليه تو درتهم هنايا لداخل، وهنايا اول كسيوه كنلبسها وخرج من الماتيرنيتي. فوالا هاد لي بانيي هادو خديتهم سور انترنت. المهم هنا كيدير المهم دوك لي جوي دوك التفيتفات ديالو الصغيورين وهذا كيديروهم هنايا. هذا لو كارطابل ديالو اللي ما كيديهش معاه ليكول، المهم ولدي كيمشي ليكول سون كارطابل. فوالا المهم شنو اخر نوريكم هاد لي زيتاجر حتى هادو خديتهم سور انترنت. هاد لي زيتاجر في الحقيقه هنايا كنلقاوهم في المغرب، نقدروا نلقاوهم في كازا في غابه، كاين دي بوتيك ديال لي بيبي، واللي بغات فريمون دي زيتاجر بحال هكا راه تقدر تصايبهم عند النجار. الا كانت فريمون انتريسي تقول لي نعطيها العبارات، ما كاين حتى شي مشكل وماشي شي حاجه يعني صعيبه انها تصايب. يعني كاين شي حوايج اللي نقدروا نصايبوهم غير بيدينا، ماشي ضروري اننا ناخذوهم الا كان عندنا الماتيريال، كان عندنا نجار يعني غير حدانا دغيا كنصايبوا هاد الحوايج. دونك نزيد نوريكم شويه ديال لا ديكوراسيون. هنا بحال باغ اكزومبل هاد لو كاد خديتهم من اوبر، مي كتلقاوهم في جيفي، كاينين في اكسيون كاينين، ولكن
مهم ماشي بحال هكا كاد، غير هي غير بحال هكا دويره صغيره كتعلق بواحد لا دونتيل. المهم كاع لي ماغازان ديال لا ديكو غتلقاو عندهم هاد الحوايج. هذا سي بحال واحد، المهم بحال اون بات كيديروا فيها لي زومبرانت ديال البيبي فاش كيكون صغير، كوم سا اون غارد ان سوفونير ديالو. بور لا بانتور انا كيف قلت لكم المهم اختاريت الازرق والبيض، دونك درت هنايا ان بلو شويه فرونسي. الا بقات عندي لا ريفيرونس غادي نعطيها لكم. سي ان بلو اللي كيجي مبدل على داك الازرق اللي كنعرفوه كيوجع شويه في العينين وكيتمل. فرانشمون هذا ما كيتملش. المهم لا ريفيرونس غادي نحاول نحطها لكم. لا بانتور خديتها من لو روا ميرلان. خديت اوسي هاد لي نواج هادو خديتهم من اتسي، واحد لو سيت سميتو اتسي ET SY جو كخوا الا كيدير لا ليفريزون المغرب جو كخوا، ما رانيش متاكده. المهم عندهم ان لارج شوا في لي ستيكرز. خديت دو تيب غادي نوريهم لكم. خديت اوسي هاد لي غيرلاند هادو خديتهم جو كخوا من جيفي. هاد لي غيرلاند تاهما فيهم الكري والزرق ومهم والبيض. وهنايا درت هاد ان بلو سيال. فوالا بوغ هاد لي لامب هادو اللي راكم تشوفوا لا فورم ديالهم ديال النواج. هنايا افون كانوا عندي مهم دي لامب حيدتهم ودرت هادو بلاصتهم. هادو نورمالمون كيكون فيهم واحد الخيط اللي ما بغاش تصدع راسها انها كاع تقطع الخيوط وتصايب بداك الدومينو ايتو، دونك تقدر تلصقها في واحد البلاصه في الحيط وفيها نورمالمون خيط بحال هكا كتهبطيها هكا مع الحيط وكديريها في لابريز، يعني كيشعلوا غير بلابريز. انا فضلت انني نديرهم لاصقين من الحيط، ما بغيتش هذاك الخيط يبقى خارج بحال هكا. دونك حيدنا هذوك لي لامب اللي كانوا هنايا فيت كانوا بحال المهم غير تخربيقه ودرت بلاصتهم بحال هذه. نزيد نوريكم هاد لو بتي بازار. هذا مهم واحد السنيده هكا اون بوا. هذه حتى هي خديتها من جيفي، كاينه في لافوار فوي. كيف قلت لكم كاين حوايج اللي في المغرب نقدروا ما نلقاوهمش، راه تقدروا تصايبوهم غير بوحدكم. يعني الا كانت عندك شويه اليد ديال البريكولاج وهذا راه تقدري تصايبي هاد الحوايج سون اوكان بروبليم. دونك هذا كيدير في داك لي جوات ديالو لي فواتور، المهم الحويجات. هذا لو لي اوسي ديال ايكيا. لو لي اوسي جو كخوا الا تقدري تبدلي هنا لي تيغوار ديري ان تيغوار كبير ولا اللي بغيتي. دونك هنايا في الاول كان عنده لي بارو بحال هكا، هادو يلا حيدتهم باسكو صافي ولا كيخرج من لو لي. هاد لو لي كيبقى نورمالمون حتى ل 4 وهادي يلا زدتها. هادي غير بور بروتيجي لونفون باش ما يطيحش، بحال ان غارد كور مي كيكون ناعس ما كيطيحش. دونك الا سولتوني على لاوس ديال لا كويت وديال هاد لو تور دو لي، هادو خديتهم لا مارك انتر بيبي، خديتهم تاهما من انترنت. سي اون مارك اسبانيول جو كخوا، لا كاليتي ديالهم زوينه. وخديت من عندهم حتى هاد لو ماتلا الونجي خديتهم من عندهم. هنايا هاد ليطاجير حتى هي خديتها من اتسي لو سيت اللي قلت لكم. هادي راه سي فيما، يعني راه ماشي شي حاجه صعيبه. نوريها لكم دو بخي. كنت فكرت انني نصايبها بوحدي، مي كان خصني نمشي نشري اللوح هذا، وهنا شويه صعيب يعني باش الواحد يبغي ياكل هاد الحوايج. المهم ماشي بحال في المغرب كتمشي عند النجار كتلقاي عنده الخشب هكا واجد، يعني كتمشي للسوق كتلقاي هاد اللعيبات هكا بحال هادو ساهلين يعني الواحد يصايبهم. دونك فضلت انني نشريها وما شريتهاش غاليه واخا هكا. دونك دايرت له شويه ديال لا ديكوراسيون فيها من الفوق. المهم حويجات اللي عزاز عليا. هذه ما كتبقاش غاليه، يعني لوحه والخيط وهاد لي بتي تروك بحال هكا لا ديكو. تقدروا ديروا الوانات اللي بغيتو. هنا اوسي عندي هاد البورتمونطو ولا هاد العلاقه هادي خديتها من فيغ بودي. كاين بحال هكا كاينه نجيمه. دونك انا عجبني هاد لو ميلونج ديال النياج مع النجيمات هنايا، ولقيتها في لو ميم تيم بحال اللي بغيت. هاد لو فوتي هذا حتى هو يلا خديته من ايكيا. هذا شحال هو عجبني، دونك يلا وصلت له النوبه ديالو باش ناخذه. دونك حاولت ندير له ان كوان. مع دابا راه كيكبر يسانتيريس بلوس لي زيستوار وانه ياخذ كتاب كيقرا. دونك كنشوفو كيجي لو لي ديالو كيقرا داك الكتاب. دونك جو مسوي دي ناخذ له ان فوتي اللي يجلس فيه، و حتى هو تعطيه شويه ديال لونفي انه يشد واحد الكتاب ويقراه. دونك بحال زعما بحال ان غون. دونك درت له تحت منه هاد الطابي ديال فوس فورور ولا مهم فوس بو دو موطون.
هاد لا باسكول هادي سيتي ان كادو ديال سون بروميير انيفرسير، واخا دابا مابقاش كيطلع فيها بزاف، ما كتعجبني انني نخليها ديكو. هادي خديناها حتى هي من اوبر، مي جو كخوا ما كاينش بلاصه اخرى سوا اوبر ولا اوركسترا. لي ريدو خديتهم واحد الماغازان سميتو لانكرويابل، حتى هو فيه نجيمات، والا كتشوفوا هادو بحال كيديروا شويه ديال الضوء، المهم بريون. Alors pour le tapis خديتو واحد لا مارك، المهم ما بقيتش عاقله عليها، غادي نديرها لكم في صندوق الوصف. المهم سي ان تابي، هذا التابي ما كيديرش الالرجي، ما كيديرش الحساسيه، يعني لي زونفون مزيان انه يكون في البيت، ومهم ما كيشدش الغبره، وسهل في التصبان، يعني كديرها في لا ماشين كتصبنيه وصافي، يعني ما الى سوبل، الا شفتو بحال هكا الى سوبل وخفيف في الهزه ديالو. هاد لا طابلو سي خديتها تيل نياج، الا راكم تشوفوا بحال هكا. خديتها من اتموسفيرا حتى هي، وما كاينه في جيفي، كاينه في بابو، دونك نورمالمون كاينه في الغوز وكاينه في الكري. هاد لي دو كولور اللي كاينين. الا بغيتو ما تاخذوش بحال هكا شيس، كاينه غير طابوغي. دونك هاد التيبي هذا يقولوا له ان تيبي، خديته من لو سيت ديال ايتسي. نورمالمون راه كاين كتلقاوه، شنو نقول لكم، يعني غير طابيو سور جوجل كتبوا تيبي راه يخرج لكم كاع لي سيت، وراه كاين دي سيت اللي كيليفريو المغرب. بحال في كازا راه كاينه اون بوتيك، غادي نتفكر السميه ديالها نديرها لكم. اون بوتيك هما كيبيعوا بحال هاد الحوايج، راه لقيت عندهم لي ميم زارتيكل بحال اللي عندي، سوف كو لو بري شويه غالي صراحه، على حسب الشيء اللي شريتو انا هنايا. كاينه لا ديفرونس دو بري، كيف قلت لكم كيبقى الموين بلو سور زعما الموان شير، يعني الواحد يقلب في انترنت دي سيت اللي هما فيابل وكيليفريو المغرب. المهم كيف قلت لكم هذا خديته من ايتسي. كاين لو شوا انك تاخذو بوحدو، ولا تاخذو مع الوسيدات، ولا تاخذو مع الطابي ديالو، يعني اللي بغيت. هذا صافي ان كوان ديال عاوتاني، مهم لونفون ديالك كيتخبى لداخل، ومهم دي فوا كيقرا داك الكتيب ديالو، ولا مهم سا لوي في اون كاشيت. دونك هاد لا فاليز هادي اللي راكم تشوفوها هنايا اون بلو، هادي خديتها من لا غودوت. هادي خديتها باش ندير فيها كاع لي سوفونير ديال ولدي، يعني ملي كان صغير، وفاش يكبر ان شاء الله يلقى لي سوفونير ديالو. فوالا. وهنايا نوريكم هاد لي زيتاجير حتى هما زوينين من ميزون دو موند. هي فيها نياج هكا هنايا داغيغ، هكا نياج ايتاجير، وفيها ان بتي نياج هنايا. حتى هو كيف قلت لكم يعني دارت له غير لي سوفونير ديالو فاش كان صغير، هكا صبيبات ديالو فاش كان صغير. لوستر ديال ايكيا، ما بقاش عندهم هذا الموديل، دابا داروا موديل اخر اللي هو بحال دي فلوغ، مي انا هذا جاني يعني كيجي ميكس بور في ولا غارسون، يعني ماشي دي فلوغ ولا شي حاجه. عجبني بزاف، وجاي مع لو تيم ديال البيت، يعني ماشي ضروري ناخذ له وحده دايره ديال لي زونفون فيها. المهم كيتمل هذاك الموديل، كيتمل ديال تشري له هكا فيها بحال فورم دو نياج وتحطيه ولا شي حاجه. المهم انا هذا جاني زوين، وجاني جاي مع لونسومبل ديال لا شومبر. حتى لي ستيكرز ايطوال تما خديتو من ايتسي، خديتو معاه دوك لي نياج. شوفوا يعني ها هو بحال هنايا حيت بيض، ما خربتش فيه في لا كولور، يلا لصقت هاد لي نياج وصافي، وعطا واحد لو شارم زوين لا شومبر. ونزيتي با انكم تدخلوا دي توش ديال الصفر الا بغيتو، ديال الخضر، كومسا ما يكونش عندكم غير هذاك غير دوك لي كولور زرق غري بيض. المهم ندخلوا شويه ديال لي كولور، مي المهم غير شي شويه كومسا سا كاس ان بو هذاك الزرق والغري. دونك البنات هاني وريت لكم البيت ودرت لكم جوله فيه.
باش تشوفوا كيفاش لي اورغانيزي. المهم الحويجات اللي وريتكم الواحد راه كاين اللي يقدر يشريهم، كاين ما يقدرش يشريهم، كاين اللي في المستطاع ديالو انه يصاوبها، يعني الا عجبته شي حاجه بحال هكا يعني راه يقدر يصاوبها بثمن يعني اللي هو بسيط بزاف، يعني ماشي ضروري يقلب في لي ماغازان ولا يقلب سوغ انترنت باش انه يشري لا ميم شوز. وما كنقولكمش يعني شريو الحوايج بحالي ولا ديروا لا ميم شوز، انا شاركت معكم افكاركم، هذا هو لو دومين ديالي. دونك قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم حويجات بحال هكا، سا دون دي زيدي. كاين اللي باغي يصاوب وما عارفش باش يبدا. مهم والحوايج كيفاش حطيتهم في لاشومبر، راه ماشي شريت كلشي الا فوا، حتى انا راه كل مره كنطيح في هميزه، دي فوا كنشوف الحاجه كتجيني شويه بزاف انني نشريها، كنتسناها تتكون يكونوا فيها تخفيضات. دونك وكاين حوايج كيف قلت لكم راه ماشي ضروري تشريوهم في المغازان ولا سوغ انترنت، راه تقدروا تصايبوهم، سورتو الناس اللي في المغرب يعني عندهم هاد لا بوسيبيليتي انهم يصاوبوا الحوايج ويديروا نفس الحاجه عند النجار، يسوفي انهم يرسموها له، يديروا له العبارات اللي بغاو. وراه عندنا معلميه زوينين انهم كيديروا حويجات كيخرجوا من يديهم حويجات فنين، غير الواحد يطيح على دي بون ارتيزون وصافي. دونك البنات حنا وصلنا للاخر ديال الفيديو، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم ونكون وريتكم كل حاجه بغيتو تشوفوها. نزيدوا با انكم تكتبوا لي ان كومونتير تقولوا لي الراي ديالكم وبارطاجيو القناه ديالي باش تدعموني، وان شاء الله نبقى ندير لكم دوطخ فيديو على حسب الطلبات ديالكم. يلا ليله مبروكه و اتري بيانتو فيديو جديد ان شاء الله.